Alors, salam alaikum. Donc, في هاد la vidéo هادي اللي هي la vidéo numéro 6. La vidéo numéro 6 غنشوفوا فيها l'étude granulométrique des sédiments الدراسة الإحصائية أو الدراسة الحبيبية للرواسب. Et on commence par l'analyse granulométrique du sable. دراسة أو التحليل الحبيبي لحبات الرمال. دونك أنا غناخدو لي غران دو سابل هما اللي غادي نديرو لهم هاد l'analyse هذا granulométrique. Alors, et pour cela, on utilise, ou bien on va utiliser le document numéro 6, l'analyse granulométrique des sables. L'analyse granulométrique nécessite l'utilisation d'une série de tamis, emboîtés les uns sur les autres, donc les dimensions des ouvertures sont décroissantes du haut vers le bas. Ça veut dire que غادي نستعملوا هنا واحد باش نديروا هاد الاناليز هذه غادي نستعملوا بزاف ديال الغرابيل هما كما كتشوفوا معايا هنا في الصوره. دونك بزاف ديال الغرابيل مي ال سو ديفير بار لوغ ديامتر. دوك الديامتر ديال لي ماي دوك العوينات ديالهم مختلفين، القد ديالهم مختلف بطبيعه الحال باش انه يفرق ليا داك لو صابل. مي تو دابور il faut préparer هاد لو صابل هذا و بيان هاد ليشونتيون دو صابل خصنا نوجدوه بعدا، لان راه ملي غادي نمشي نجيب انا لو صابل ما غاديش يكون فيه غير لو صابل بوحدو، غيكونوا شوائب اخرى. سي بور سولا on va prendre un échantillon de sable. ناخذ واحد العينه ديال الرمال dans un tamis de 0,063 mm de diamètre de maille. Laver le sable par l'eau pour se débarrasser de l'argile et du limon. Alors انتبهوا معايا مزيان. غناخذوا واحد الغربال اللي العوينات ديالو دونك هذوك الديامتر دو طامي شحال فيهم 0,063. علاش؟ بور سو ديباراسي دو لارجيل اي ليمون، لان لارجيل اي ليمون لا طاي والديامتر ديال لي بارتيكول ديالهم قل من 0,063. الوغ الا درتهم في هذا الطامي هذا وحركته احنا غادي نديباراسيو. دونك اون فا سو ديباراسي دو لارجيل اي دو ليمون، غنتهناو من الطين ومن الطامي. Après, traiter le sable par l'HCl. Donc on va traiter le sable par HCl pour éliminer le calcaire. باش نحيدوا الكالكير هذاك غادي نخويو ال HCl على هذاك لو صابل. Puis l'eau oxygénée، الماء الاكسجيني H2O2 pour éliminer la matière organique. هذيك الرمله غتكون فيها حتى الماده العضويه، غتكون فيها لا ماتيور اورغانيك. الوغ باش نحيدوا هذيك لا ماتيور اورغانيك غادي نستعملوا الماء الاكسجيني. فيت اتونسيون لهاد لي دوني هادو لان كيجوكم في الكونترول سوا سو فورم دو كيو سي ام او بيان سو فورم دو كيسيون ديريكت. دونك حيدنا لارجيل، حيدنا الليمون، حيدنا الكالكير، حيدنا la matière organique. اش بقى لينا؟ il faut rincer le sable et le sécher. دونك غادي نغسلوا هذيك الرمله اون فوا غادي نغسلوها وغادي نجففوها بطبيعه الحال باش يكون عندنا ان échantillon de sable. Déposer une quantité de 100 grammes de chaque échantillon de sable dans une colonne de tamis. دونك غناخذ 100 غرام 100 غرام من واحد ايشونتيون اللي جبتها من واحد البلاصه وغنحطها في هذا الكولون دو طامي هذا، غنحطها هنايا بطبيعه الحال من الفوق تيكون 2 ملم وغادي تنهبطوا. دونك الطامي الكبير اللي عنده لي ديامتر كبار تيكون الفوق. Après, mettre à vibrer la colonne sur la tamiseuse pendant 15 minutes. غادي هذا هو التاميزوز داك اللي غيدور ليا دوك الغرابل غنخليهم تيدوروا 15 دقيقه تيتغربلوا مزيان. اشنو غادي يوقع؟ لاحظوا لي الديامتر ديالهم راهم مختلفين. دونك كل غربال غياخذ هذاك الكونتيتي دو صابل اللي بطبيعه الحال عندها هذاك الديامتر او بلس. من بعد اون فا بوزي لي فراكسيون روتوني بار لي تامي سكسيسيف اللي كنسموه لو غوفي. دونك هنا غادي نعبروا حنا هذوك كاع كل غربال غادي نعبروا شحال بقى فيه. عندنا 100 غرام، واحد غتكون فيه 6 غرام 5 غرام 30 غرام انسي دو سويت. Alors réaliser la manipulation décrite par ce document. إلا كانت في اللابو عندكم هاد الطامي هذا نديروا لا تكنيك ديال التاميزاج. سينو ناخذوا لي دوني وغادي نديروا لهم l'exploitation et déterminer le pourcentage de chaque fraction. Donc هنا pour déterminer هذاك le pourcentage de chaque fraction c'est simple. par exemple هذا اللي فيه 1 ملم لقينا فيه 6 غرام دو صابل، لقينا فيه 6 ديال الغرام ديال الرمله. ما معناها؟ هنا باش نحسبوا البورسونتاج كنديروا العمليه الثلاثيه او العلاقه الثلاثيه. دونك 6 في 100 مقسمه على 100، 6% مقسمه على 100 غتعطينا 6%. اذا هذا راه خدا لينا او لا عندنا 6% من هذيك الرمله من هذاك لو صابل 6% كتمثل ليا اللي عندها لا طاي ديالها كبر من 0.5 وقل من 1 ملم. Alors vers la suite
هنا après la manipulation vers la suite غنديروا l'exploitation ديال les résultats. L'analyse granulométrique consiste à étudier la distribution dimensionnelle des différentes grains d'un échantillon de sable sec, ce qu'on appelle un granulat. En fonction de la taille et le diamètre, cette analyse se fait par tamisage. Donc la technique اللي كنستعملوا فيها هاد لي تامي etc كتسمى tamisage. Pour exploiter le résultat de l'analyse granulométrique, on suit les étapes suivantes. دابا بغينا نعرفوا كيفاش حنا comment on va exploiter هاد النتائج هاد les résultats هادو اللي حصلنا عليهم après tamisage. L'étape 1, calcul du pourcentage de refus et de refus cumulés. Donc هنا استقنا في جوج الحوايج. بغينا نحسبوا النسبه ديال لو ريفو اللي بقات لنا في كل غربال، وبغينا نحسبوا سكون ابل لو ريفو كوميلي تراكمي. يعني في الغربال الاول زائد الغربال الثاني، الغربال الاول زائد الغربال الثاني زائد الغربال الثالث، حتى كنوصلوا لهذيك 100 غرام كامله فين مشات. وحنا غنشوفوا دابا l'exemple اللي عندنا هنايا. Donc après avoir fractionné les 100 grammes de sable sec en plusieurs classes granulaires، يعني هذيك 100 غرام راها تهرست ولا تفرقت على بزاف ديال دوك الغرابل. On effectue les opérations suivantes. On pèse le refus de tamis ayant la plus grande maille, soit R1, la masse de ce refus. Donc كنبداو الفوقاني داك اللي عنده العوينات الكبار، هي اللي كنسموها la plus grande maille. On poursuit la même opération avec tous les tamis de la colonne pour obtenir les masses des différents refus. كما قلت لكم تنعبروا كل واحد شحال بقى فيه من هذيك 100 غرام ديال الرمله، من هذيك 100 غرام دو سابل، كل واحد شحال بقى فيه. Les masses des différents refus cumulés RI sont rapportées à la masse totale de l'échantillon M1. انا غنشرح لكم دابا هنا مزيان، هذه هي اللي خصكم تفهموها. Les pourcentages de refus et de refus cumulés pour chaque tamis seront détruits. seront déduits. هادو عندنا الكلاس غرانيلوميتريك هو نفسه اللي كنسموه الديامتر ديال لي بارتيكول. هذوك لي بارتيكول كل وحده والديامتر ديالها. مثلا كنبدا بهذاك الغربال اللي فيه 2 ملم، العوينات فيه ديالو فيهم 2 ملم. اش غيبقى فيه؟ غيبقاو فيه لي بارتيكول او بيان لي غران اللي الديامتر ديالهم كبر من 2 ملم. تنشوفوا شحال بقى فيه وتنحسبوه. مثلا كما قلت لكم بقات فيه 5 غرام، راه 5 في 100 على 100. هذه العلاقه الثلاثيه غتعطينا 5%. غنجي غنكتب هنا 5%. جيت لهذا ما بين 2 و 1 لقيت فيه 3 غرام، دونك 3%. هنا لقيت فيه 15 غرام 15%، انسي دو سويت. هذه ما فيها حتى مشكل. يعني كنحسب وغنوريكم في واحد اكزرسيس، لان ابخي غندير لكم دي زيكزرسيس باش نديروا العلاقه الثلاثيه ونكالكيلو. غندير الورقه والستيلو ونشرح لكم، ولكن خصنا بعدا تفهموا البرانسيپ ديال هذا الشيء كيفاش كيتخدم. فوالا دونك قلنا هادو كل وحده بوحدها. اجي نشوفوا كيفاش غادي تحسب لنا هاد لو ريفو كوميلي، يعني كيفاش غنديروا باش اننا نحسبوا هاد لو ريفو كوميلي تراكمي. يعني هنا غنراكموا، لاحظوا هنا غنحط ديالها 5 غرام باردون 5% تاعنا غتكون 5%. ولكن هنا اش غندير؟ بلس بي تنحتفظ بهاد 5% كنزيد عليها هذيك اللي لقيت هنا، قلنا مثلا 3%، دونك شحال ولات هنا 8%. هنا غندير بلس بي بلس سي، هنا بلس بي بلس سي بلس دي، انسي دو سويت. علاش؟ حيت هنا خصني نلقى 100%، او موان ديك 98% 99% راه صحيحه، ولكن هو نورمال خصني نلقى 100%. هذا الشيء كيتسمى التراكمي. تنبدا نجمعهم حتى كنجمعهم كاملين. هنا لا، هنا كل وحده شحال فيها؟ كاينه مولات 5%، مولات 10%، 15%، ولكن المجموع ديالهم لا الصوم ديالهم كامله خصها تكون 100%. هنا لا، هنا هذه الاخرانيه خص تكون فيها 100%. تفهمنا؟ اذا هذه هي الدراسه. دابا شنو غير خصنا؟ حيت ما ننساش حنا كنديروا دراسه احصائيه. دابا هادشي حولنا على شكل نسب مئويه، ها هما ديال لي غوفي وهما ديال لي غوفي كوميلي، حيت هادو غادي نستعملوهم وحتى هادو غنستعملوهم. اروندوزو الاهم من ذلك هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك دي ريزولتا. لا ريبريزونطاسيون غرافيك دي ريزولتا بمعنى الرسم البياني لهاد النتائج هذا، او التوضيب البياني لهاد النتائج. Voilà, غنجو لهنايا. Document numéro 7, représentation des résultats de l'analyse granulométrique. Alors, les résultats de l'analyse granulométrique sont représentés graphiquement par l'histogramme et une courbe de fréquence. لاحظوا معايا هنا جوج ديال لي تيرم. غنتكلموا على الهيستوغرام، هو هذاك المنحنى داك المبيان ديال الاعمده، هذا كيتسمى الهيستوغرام. عندنا لا كورب دو فريكونس، هو هذا الخط الاحمر هذا. غنشوفوهم كل واحد كيفاش الطريقه باش غادي نرسموه، ومن بعد ما نرسموه اشنا هما الاستنتاجات اللي غادي نوصلوا ليهم.
هذه هي الاكسبلواتاسيون، استغلال النتائج. الوغ لاحظوا معايا ليكزومبل هنا باش نرسموا بعدا ليستوغرام. فهذا تندير لو بوا اون بورسونتاج، هذاك هو الكيميلي اللي حسبناه هنايا، ها شفتوا هذا. دونك هادو اللي غادي نوضعوا تما، هذا لو بوا، هذا لو بوا هذا. دونك ها هو كنديروا في هذا لاكس هذا. في هذا لاكس كندير ديامتر دي غرام، هنا القد ديالاش ديال دوك لي ماي اللي كاينين في هذوك الغرابيل، بمعنى القد هما نفسهم القد ديال الحبيبات اللي غادي نلقاو. دونك الديامتر ديال هذوك لي غرام قد الحبيبات. كنجي لهنا، حنا بدينا ليكزومبل اللي شفنا تما بادين ب2 ملم، الوغ هنا بادين ب 4 ملم. اذا 4 ملم شحال لقاو فيها هما؟ بريسك 5 شي حاجه في المية. اشنو تيديروا؟ تيشدوا 4 ملم، تيديروا هنا طاق، تيديروا اون فاس مع 5%. هاي تيحطوا هاد النقطه هادي، تيطراسيو هاد المربع، كيطراسا حتى لهنا. من هنا لهنا لاحظوا معايا باش تشوفوا، راه نفترضوا مثلا ندير هنا 1 سنتيمتر، ها هو كلشي 1 سنتيمتر، ولكن ماشي معنى ان هذا 1 سنتيمتر هنا شحال فيه، راه من هنا حتى لهنا 2 ملم، ولكن من هنا حتى هنا كاين غير 1 ملم. يعني هنا كنحطوا تندير 1 سنتيمتر تقسم 1 سنتيمتر، وكنحط هذوك لي ماي، دوك القد، دوك لي ديامتر اللي عاطيناهم هنايا. ها شفتوهم هادو اللي عندنا هنا، هما جوج، واحد، 0.5 0.25. وهذا الشيء غيتوضح بزاف في ليكزيرسيس. انا بغيت غير نشرح لكم دابا في الديبار ها كيفاش كيتخدم، اي ابري ليكزيرسيس هو اللي غيوضحوا لينا مزيان. غنحاولوا نخدموا واحد 2 ولا 3 اكزيرسيس في هذا الشيء. فوالا دونك قلنا كنحطوهم هنايا. دونك 4 شحال لقينا فيها؟ قلنا 5%. هي كندير هكذا. اجي نشوفوا جوج شحال لقاو. جوج لقاو فيها بريسك، الا جينا هنا غادي نلقاو هما بريسك واحد 13%. 13%. حطوا 13%، غيعاودوا يطراسيو هذا المربع هذا، يعني ما بين جوج وواحد ها شحال لقاو هنا، وكيبقاو يطراسيوهم حتى كيكملوا. هذا كيتسمى ليستوغرام. من بعد اون يوتيليزون هاد ليستوغرام غادي نديروا لا كورب دو فريكونس. اون فا تراسي لا كورب دو فريكونس، منحى الترددات. هاد المنحاش كنديروا كنمشيو للنص هنا الميليو، تنديروا واحد النقطه هنا في الميليو، نقطه في النص هنا، نقطه في النص ديال هاد الريكتانجل هذا، نقطه في النص هنا، نقطه هنا، نقطه هنا. ومن بعد كنجمعوهم فوالا بيدينا، ما كنستعملوش المسطره. دونك هادو كنجمعوهم بيدينا. هذاك اللي غيعطونا داك المنحنى اللي كيعطونا كنسموه لا كورب دو فريكونس. باش غادي ينفعني انا هاد لا كورب دو فريكونس؟ اجوا معايا هنا. اولا هذاك لي شونتيون اللي انا غنحصل عليه، راه ملي غادي نتخاصي هذاك الكيميلي ديالو، باردون فوالا الغوفي، باردون ماشي الكيميلي، ملي غادي نطراسي هذاك الغوفي ديالو، يعني كل واحد شنو فيه، اما غادي نحصل على لا كورب بهذا الشكل فيها واحد البيك طلعه وحده هكذا، كنسموه اني مودال. ها هو لو مود، هو الميديان الوسط ديالو. دونك هنا كورب اني مودال حيت فيها واحد البيك. او لا نقدر بحال هكا يطلع ويعاود يهبط ويطلع ويعاود يهبط، وممكن تعاود يطلع ويهبط مره اخرى. دونك هذا بلوغي مودال. علاش؟ فيه بزاف ديال لي مود. هاد الطلعه الاولى ها المود ديالها، الطلعه الثانيه ها المود ديالها. اذا اما غيكون اني مودال ولا بلوغي مودال. الا كان اكثر من واحد راه بلوغي مودال. مزيان، انا خديت هاد لي شونتيون وعبرته وشفت كل واحد شحال فيه، وتراسيت ليستوغرام، تراسيت لا كورب دو فريكونس، لقيت دابري هاد لا كورب دو فريكونس بان راه اني مودال ولا بلوغي مودال. باش غادي تنفعني؟ لاش انا درت هادشي كامل؟ مزيان، اجوا معايا هنا. دونك ا بارتير دو لاناليز دو لا كورب دو فريكونس اون ديدوي كو، هاش غادي يطلبوا منكم نتوما غتراسيو ولا في ليكزيرسيس ولا في الامتحان في القسم في الكونترول، غادي تراسيو هذاك ليستوغرام، غتراسيو لا كورب دو فريكونس، وغيقولوا لكم كو بوتون ديدوير ماذا نستنتج. الوغ شنو غنستنتجوا؟ سي لا كورب دو فريكونس اي اني مودال ان سول بيك، بمعنى واحد طلعه، le sable est homogène directement. D'après la courbe de fréquence, ou bien d'après le diagramme, on observe que la courbe de fréquence est inémodale, donc le sable est homogène. متجانس. homogène هي متجانس. إلا كان homogène ça veut dire إما غيكون ديال لا بلاج، إما إيوليان ريحي، إما فليفياتيل ديال الواد. إما ممكن هذا ولا هذا ولا هذا. Si la courbe de fréquence est plurimodale, ça veut dire deux plusieurs pics. Le sable est hétérogène, غير متجانس. hétérogène. علاش؟ دونك سي ان ميلانج دو بليزيور سابل. هاد البلاصه اللي جبت منها هاد الرمله هادي راه ماشي ديال البلاج ولا ايوليان ولا فليفياتيل، راه كاين بزاف، كثر من واحد
من واحد لوريجين، يعني يقدر يكون مثلا فيه ديال فليفياتين مع ايوليان، ولا فليفياتين مع البلاج، ولا ايوليان مع البلاج. هادو هما المعلومه الاولى. بعدا هاني بعدا ديجا تعرفت على هذاك لو صابل، واش هوموجين ولا ايتيروجين. اذا كان هوموجين راه بطبيعه الحال جاي من بلاصه واحده، لا سورس اي اونيك. باغ كونطخ سي الي هيتيروجين دونك سي ان ميلانج دو بليزيور صابل، بزاف ديال الرمله، بزاف ديال لي زيشونتيون ديال الرمالي زعما داخلين بيناتهم. مزيان. Afin de caractériser les sables analysés, on trace une courbe. دابا بغينا نزيدوا لي ديتاي، بغينا دي زانفورماسيون كثر على هذا الشيء، حيت ما تنساوش بان دائما حنا لا ريكونستيتيسيون دو ليستوار جيولوجيك، يعني تنبغوا نعرفوا شنو وقع. خديت واحد اشونتيون دو صابل، منين جا، البلاصه اللي جا منها، واش ديال الواد، واش ديال الشاطئ، انسي دو سويت. دونك باش نزيدوا نجمعوا لي دوني بزاف afin de caractériser les sables analysés, on trace une courbe cumulative. انا دابا دزنا له التيرم الاخر اللي هو المنحنى التراكمي. une courbe cumulative du poids de diverses fractions en additionnant successivement les fractions obtenues. La courbe cumulative, ou bien la courbe des fréquences cumulées croissantes, ne permet de retrouver les quartiles Q1, Q2 et la médiane MT. Alors, اجي نشوفوا دابا كيفاش غنديروا لهاد لا كورب كيميلاتيف. ها هي